السلام عليكم متابعين قناة كوثر أمري، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم خفيطنات وجليلبات وحتى جليلبات بالقميص ديالهم اللي هما منخويين وهماويين بواحد الفصاله اللي هي غزاله وخياطه متقونه 100%. كما كتشوفوا كنشارك معكم اليوم الخياط خياط رشيد الرباح اللي تخيط في كازابلانكا سيدي مومن جديد. غادي نخلي لكم الهاتف ديالو باش ان شاء الله تزوروه وغيعجبكم. انا كنضمن لكم انه غتعجبكم الفصاله ديالو حتى الخياطة ديالو. كاين عندنا هاد القفطان هذا كما كتشوفوا بالصنعه وحتى بالدبانه، كيجي على شكل زوين. وكاين هاد الابيض حتى هو بالطرزه بالصم، شوفوا كيفاش كيجي ملكي، يعني قفطان واعر البنات. شوفوا كيفاش مفصل، كيفاش طايح في الفورما، يعني ملي كتلبس الحاجة عاوتاني كتبان خياطة واحدة اخرى كتعطي حقها. وكاين هاد القفطان بالسلهام ديالو حتى هو فيه هاد الطريزات وفيه هاد الصنعة، كيجي محلول من الوسط، كيجي منخوي وال col ال col officier. وكاين عندنا هاد جوهره، شفتوا قفطان بالسلهام حتى هو جوهره والكريب بالباج والصم. شوفوا الصم مكي، الصم ديالو ما تيكحال ما حتى شي حاجة، كيجي زوين. ودائما هو اللي تيخيط كما كتشوفوا، هو اللي تيخيط القفيطنات ديالو، خياطة تبارك الله متقونه ما كتموتش، يعني الصراحة خياط بمعنى الكلمة. كنتمنى تزوروه. والفصاله دائما عنده هو الفصاله الرومية وحتى البلدية، فصاله مخزنيه، يعني كتبقى على حسب الاذواق. كاينين حتى القفايا هادو السلهام وديالو، وكاين حتى السروال، طرزه بالسروال كتجي حتى هي زوينة. يعني هذا الفيديو غادي تشوفوا كلشي عند قفطان الرباح. كاين هاد التكشيطه كتحمق، شوفوا كيفاش مخدومة. وهاد القفطان والسلهام ديالو، شوفوا الصنعة، شوفوا كيفاش كتجي الاذواق. دائما كيمشي على ال simple وتيجي داكشي زوين، وكتجي حتى الخدمة كتجي محيدقه. وكاينه هاد التكشيطه بال noir، شوفوا كيفاش دايرة، فيها سفيفه عريضة مضوبله طويلة حتى لتحت، وفتيحات في الجناب. وكاين هاد الموديل حتى هو ديال الصاري، هادو راه ديال ال clients، هاد القفاطن اللي كتشوفوا دابا وهاد الجلالب يعني راه ديال ال clients ديالهم. الا عجبكم شي حاجة كتجيبوا الثوب ديالكم حتى هو كيخيط لكم على الذوق، اولا كتجيبوا حتى الموديل لا عندك شي موديل بغيتي يخيطوا لك. وكاين هذا حتى هو، هذا كيحمق بال noir والشيبي. هذه جلابه والسلهام ديالها، جلابه بالقب في هذاك المبره بال noir، كتبان حضارية وزوينه وخياطتها متقونه. وكاينه هاد التكشيطه هادي، شفتوا الخدمة بالموف والصم كتجي زوينة. هاد الثوب ديال التليجه حتى هو دارج على الموضة. وهو اللي كيشد عليكم الفصاله وكيشد عليك العبار ديالك، يعني تعيطي ليه في النمرة ديالو وراه غادي ينعت لكم المحل مزيان. شوفوا هاد الثوب هذا حتى هو شحال غزال هماوي، شوفوا كيفاش كتبان الخدمة، كتبان زوينة. وخلاص. لا كان عندكم شي ثوب اللي هو راه فريع كيكملوا لكم، هو الصراحة كيكملوا لك بالخياطه ديالو. كاين هذا القفطان حتى هو والسلهام ديالو بالموف، والقفطان بالكريب الصفر. شوفوا كيفاش كتجي حتى هي زوينة، وفيهم هذيك الطريزات ديال الخماسيه في الصدر. وكاين هذا حتى هو، شوفوا الثوب حتى هو راه زوين، غادي بال col officier، فيها الصنعة ديال المعلم والسفيفه مدوبله رقيقه. وكاين هذا القفطان هذا حتى هويا قفطان officier ملكي، هذا بالنسبة للعريسات وحتى اللي معروضين كشي عراضه كيجي زوين وكتجي هماوي. كيخدم بالنسبة ليا راه تيخدم حتى الحزامات هكا، الا بغيتي شي حزام تحزمي به كيجي assorti مع القفطان او التكشيطه. كاينه هاد الجوهرة هادي، شوفوا كيفاش زوينة. والنمره ديالو 06 54 53. وكاين هذا حتى هو، شوفوا بال noir وال beige. النمرة ديالو غادي نخليها لكم في العنوان وحتى في صندوق الوصف. اللي بغات تواصل معاه تقول ليه من طرف كوثر ام ريم، وراه غيدير لها شي ثمن اللي هو مناسب. راه عنده جوج نوامر. كاينه التكشيطه بال noir والثوب هكا مزوق كيجي زوين. وعندنا هاد القفطان حتى هو اللي مطروز باللوينات، طريزات خفاف، وفيه الصنعة ديال السفيفه عريضة والعقيدات باللوان. شفتوا كيفاش كيجي. والثوب كريب في ال noir. كما قلت لكم راه كتبقى الخياطة على حساب ال client، يعني ال client هو اللي تيعزل الخياطة ديالو. وهاد الجلابه والقميص ديالها شوفوا كيفاش هماويه، هكا الصدر محلول ومطروز، قفطان حتى هو مطروز وجلابه. شوفوا كيفاش جات assortie، لوينات غزالين تتهبل. وحتى هاد الجلابه هادي اللي دارت ضجه ديال الثوب ديال الكريب والطريزات ديال العود، حتى هي خدمناها كما كتشوفوا على هاد الشكل هذا بال noir ومخدومه بال orange. وكاينه هاد الصنعة هادي حتى هي اللي كتجي هكا مخرقه، كتجي زوينة. شوفوا كيفاش كتجي غزاله و classe. كيجي الصدر هكا شوية عامر والكميم، والسفيفه كتهبط نص طوق. وكاين هاد القميص والجلابه ديالو ال saumon وال noir. شوفوا كيفاش جات زوينة، كتجي محيدقه و assortie. وكاين هذا بالطرزه الصدر حتى هي بالبيض وال noir، جليلبات ديال العراضه. كاينه هاد الكحله طرزه بالصم والعقيدات بالكحل بال simple، والثوب كريب في ال noir. وهذه ديال نبات ديال العقيق. شوفوا كيفاش كيجي الصدر، كيجي العقيق متقون، يعني الخياطة ميته على الثوب كما كنقولوا. وكاين هذا الموديل حتى هو، يعني كاينين موديلات بزاف، غادي نشارك معكم ان شاء الله كلشي. كاينه هذه اللي بالجبادور، شوفوا كيفاش كتجي غزاله. هذه بالنسبة هذه ديال الرجال، كاينين كيخدم حتى الصنعة ديال الرجال كما قلت لكم، وعنده حتى العيالات، يعني خياط بمعنى الكلمة بجميع الاذواق. وكاين هذه حتى هي ديال الجبادور بيضاء ومخدومه بالباج. شوفوا الصنعة كيفاش دايرة، ماشي سواقيه، صنعه ميته على الخياط على الثوب. وكاين هذا القفطان بالبلوروا، هذا زوين. شوفوا كيفاش داير تا هو بالصم، والسفيفه نازله حتى لتحت، وفيه الجنب ديالو الدبانه، وهذا القفطان وديالو والسلهام ديالو. شوفوا كيفاش كتجي محلول، يعني الا بغيتي حتى تسديه راه كتسديه. خياطة غزاله وخفيفة، وكما قلت لكم خياطة غتجيبوها على الذوق ديالكم. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تبخلوش ب les likes. وكاينه هاد الجلابه، وهاد الجلابه حتى هي بالخضيضر، كريب الخضر، وصناعة حتى هي باللون ديالها، اللون في اللون، صنعه اللي هي غزاله. وال simple ديما البنات، ال simple ما كيموت. كاين هاد القبيطين فيه حتى هو ال noir، وصنعه حتى هي حتى لتحت. وكاينه هاد الجلابه الكحل في الكحل، فيها السفيفه عريضة والدبانه من الجناب. شوفوا كيفاش كتجي هذه، كتجي زوينة، كتجي منخويه، يعني صنعه مغربية 100%، عقيدات مغربي غزالين كيكونوا متقونين. في هاد العقيدات اللي هما صغار كاينين، يعني كاين كيدير كيبغي عقيدات كبار، كاين اللي كيبغي عقيدات صغار. الحاجة كيفاش مخدومة، شوفوا العقيدات يعني كينوعهم، كيدير 3 هكا ولا 2 اللي تتعطي واحد المنظر اللي هو غزال. وعندنا هاد الجلابه حتى هي بال rose indien والطريزات بال noir وبالعرش ديالهم، طرزه بالعرش ديالها بال noir. وهاد الجلابه الحضارية بقميص ديالها. كاينه هاد التكشيطه قفطان بالخضر وديالها بال gris. شوفوا كيفاش كيجي تاني الخضر وال gris، تيجي غزال. ومرحبا بكم عند قفطان الرباح، رشيد الرباح، موديلات tendance، موديلات اللي غادي غزالين. وفصاله اللي ما غاديش تندموا عليها، فصاله اللي غتجيكم غتبين لكم la forme ديالكم غزاله، يعني كيفصل لك اللي ما تتبانش ال défaut ات ديال la forme. وهاد جليلبات شوفوا هذه كيفاش كتبان غزاله هذه، شوفوا الثوب الاولى بالبيض، صراحة هذه غزاله، هذه كتحمق الطريزه ديالها. شوفوا كيفاش محطوطة، كيفاش كتجي طريزه باينة، ما كلشي عنده غزال صراحة. صنعه كتنسيك في الاخرى، موديلات كلهم كيحمقوا. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى حبابي يعجبكم هذا الفيديو، وإلا عجبوكم ان شاء الله غنبقى ديما نبارطاجي معكم المزيد. وهذا هو السي رشيد الرباح، الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.